لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله. السلام عليكم زينات، كراكم ان شاء الله كما تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في فيديو اليوم. الفيديو تاعنا اليوم ان شاء الله تكون دخلت عليكم بالهنا والصحه وكامل يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديده، غبت عليكم بزاف، سامحوا لي طولت الغيبه هذه المره. شوفوا معايا هذه لا فيديو. كما راكم تشوفوا هنايا كنت درت تحضيرات. هنايا كانت جايه عندي عجوزتي وكنت وجدت لها يعني حاجات خفاف مع هذه السخانة. كنت تعرفوا يعني أي حاجة نديروها ما يعني راهيش تتكل كيما في البرد، يعني نديرو غير حاجات خفاف، حاجات تاكلو كيما مملحات مع جي مع حاجة خفيفة هكا يعني. ان شاء الله الفيديو تاعي يعجبكم، تابعوني حتى الاخر. يعني البنات طولت صح طولت عليكم هذه المرة بزاف بزاف، مي الله غالب. ان شاء الله نرجع بقوة يا ربي، دائما نقول لكم نرجع بقوة، مي الله غالب. ان شاء الله عندكم وصفات حلويات ان شاء الله هذه المرة، يعني حاجة اقتصادية وبنينة بزاف. كما راكم تشوفوا هنا معايا الصور برك هكا. كنت ديت مقتطفات يعني. شوفوا هذا المناظر روعة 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 يا البنات. هنا هذه بلادنا يعني في الجزائر. كما راكم تشوفون هي مناظر طبيعيه خلابه، مناظر شابه بزاف بزاف. حبيت هنا نعطيكم افكار البنات، يعني تقدروا تنوعوا. حبيت نخرجكم من هذاك الروتين، حبيت نخرجكم من هذاك الضغط اللي كنتوا فيه. هنا البنات النهار هذاك كان عيد ميلاد بنتي، يعني كان عيد ميلاد بنتي. هذه البياس مونتيني ما كنتش راح نديرها لها هذاك النهار، لكن جبها لها الاب تاعها ودرناها لها. يعني كنت في دارنا كي درنا لها عيد ميلادها يعني مع هذيك اللمة وكامل. هنايا شوفوا طفات الشمعة، راهي فرحانة بزاف بزاف. هنايا قفلت 6 سنوات. نقولها كل عام وانتي بخير، وربي يطول لك في عمرك، وربي يحفظك ليا، وان شاء الله نشوفك مزيد من النجاحات، مزيد من التألق، مزيد من التفوق يا ربي. ربي يحفظها ويطول لها في عمرها يا ربي. ادعوا لها كامل البنات. هنا حتعاود تشحل شمعتها. وكما راكم تشوفوا هنايا درت حاجه خفيفه، ماشي حاجات يعني كبار بزاف. وانا تحضيرات قبل ما تجي عجوزتي، يعني هذه في داري، هنايا في داري. هنايا كنت حضرت قبل ما يوصلوا، كنت حطيت الكيسان كامل. يعني البنات كي تكون عندكم عرضه ولا يعني لو حاجه بسيطه، يعني برك انتم عارفوا كيفاش تقسموا الوقت تاعكم. يعني حاجات كيما الماعن اللي يكونوا مخبيين جبدي غسلي من نهار ما قبل. آه يعني حاجه كيما اللحم الحلوميتان تقدري ديريه نهار من قبل. الا ما كانش عندك يعني الفرن تاعك، ولا تقدري ديريه نهار من قبل. تقدري يعني كاين صوالح تقدري طيبيهم نهار من قبل. يعني اللحم الحلو ما يصرالو والو كي طيبيه نهار من قبل. هنايا كنت درت لها ميني بيتزا جات بزاف بنينه البنات. ان شاء الله ندير لكم الوصفه تاعها في القناه ان شاء الله عن قريب. تجي بزاف بنينه يا البنات. انا كنت قطعتها بهذاك تاع التحليات يعني عادي. وهنا العجينه اللي بقات لي قلت وعلاش لا ما نوحاش ونديرها، يعني حليتها كامل وبعد قطعتها شفتوا مثلثات، ومن بعد روليتها كانما لي كرواسون مالحين وجاو بزاف بنان. هذه هي الطاوله تاعي. كنت درت اللحم الحلو يعني برقوق وعينه وبرقوق. برقوق هو العينه، برقوق ومشماش وزبيب، وكون درت معاه ال- ال- الاناناس. وهذيك هي طاولة تاعنا هنا البنات. يعني حبيت ان نوصل لكم معلومة يعني بحاجة بسيطة، بحاجة غير مكلفة يعني. هنا نبداو لكم في المقادير تاع العجينة ولا لاباط تاع البيتزا تاعنا. جبت كاس تاع البن، ولا ما كانش عندك البن ديري كاس تاع حليب، وديري معاه كاس تاع حليب، ديري معاه حبة تاع بيض، ديري معاه زوج مغارف تاع مغرف بليتو تاع سكر، مغرف تاع خمارة تاع الخبز، وخليهم يتفاعلوا شويه. ومن بعد زيدي عليهم نص كاس تاع زيت اللي عبرتي به
النصف تاعو ناقص منه شويه، ناقص منه اصبع زيت وخلطيه بيان. ومن بعد كي نبقى يضيفي في الفرينه وتضيفي ملعقه صغيره خميره الحلويات باش تعطي لك القرمشه وهنايا كنت الحشو تاع البيتزا يعني درت فلفله، كنت درت فلفله يعني مع الفيونداشي، كنت هذاك فيونداشي مع البيتزا مع الزيتون بليتو مع الجبن تاع البيتزا. وكنت درت طاجين زيتون الله الله بالدجاج والبطاطا. كنت درت سلطه تاع فلفله بالطوماطيس، وكنت درت سلطه عاديه. وانا هذا الكاطو اللي كنت حضرته هذيك التحليه بارده الله الله مع الفاكهه وبصحتهم ان شاء الله وربي يدومها نعمه. وهنايا بعد ما رحنا الوهران وكامل كي وليت البنات هنايا كنت درت يعني حشا خفيف هكا. كنت درت الفيونداشي هكا خبيزات صغار ودرت معاه فريت وزيتون يعني، والحمد لله يا ربي. هذيك هي البيتزا تاعي البنات هنايا في الطاوله تاعي. شوفوا كيفاش جات شهيه بزاف بزاف ليا البنات. جات روعه جات مقرمشه بنينه. وحتى هنايا هذه الطاوله تاعي المتواضعه ان شاء الله تعجبكم. ولا عجبتكم حاجه خلوني ندير لكم الوصفه تاعها كيما البيتزا ولا هذوك لي كرواسون مالحين تاني هذوك جو خفاف جو مقطنين جو بزاف بنات. وهذاك الدجاج تاعي بيان سور كنت حمرته هكا شويه في المقله يعني شويه تاع زيت ولا ديروا شويه تاع زبده واش كان عندكم وتحمصوا تحمروا في الدجاج تاعكم. والبطاطا وهادو صوالح تقلوهم في دقيقه هكذا تالي باش تقعد لكم يعني شابه تقعد مقرمشه هذيك البطاطا وما تطلقش روحها. ان شاء الله البنات الفيديو تاعي كان عجبكم، تنسونيش بالدعم تاعكم والبارطاج. نحبكم نموت عليكم البنات. غيبت عليكم بزاف بزاف بصح ان شاء الله راني نولي لكم بقوه ان شاء الله كامل تكونوا متحابين في بعضاكم ونكونوا ملمومين ان شاء الله قناتي تكبر بيكم وان شاء الله نشوف الخير على وجوهكم. يعني شوفوا البنات كي تحبوا تدخلوا للمطبخ يعني واش كان عندك يعني تقدري تخرجي هكذا تقضي حاجه خفيف وتبداي تكلي على ربي يعني قادر بعجين يعني بحاجات خفاف يعني جوج حبات بطاطا تقدري ديري يقدري تاني هذاك الزيتون ترافقيه مع معقوده تقدري ترافقيه مع ليبول تقدري ترافقيه مع ليبول تاع الدجاج تقدري ديريه تقدري يعني تنوعي فيه تقدري ديري هكذا سبيعات تاع صدر تاع الدجاج هكا ومن بعد ترحيه وديريه هكا سبيعات وتقليه وترافقيه معاه يعني الافكار متنوعه ولا يعني الاطباق تتنوع برك بحاجه تقلال يعني البنات. وبلا تقدري ديريه مام رولي بالفرماج ومع زيتون تانيك ولا تقدري ديريه حتى رولي بصوص بلونش نتوما واش عندكم يعني. انا والله هذو كامل طيبتهم بالك في ساعة ونص ولا مامبا يعني بالطياب بالتحضيرات بكلش يعني ما تدوش معك وقت لازم تعرفي كيفاش تنظمي وقتك. يعني الوقت اللي تدخلي في الكوزينه تبداي دائما بالحاجه اللي تشد الوقت. مثال بديتي دائما ارمي طاجين زيتون هو الاول راهو يطيب هو ماشي راح يشد لك الوقت لانه دجاج بصح انت رميه كيما اللحم الحلو هذوك بداي بيهم ومن بعد روحي ديري سلطه في الماء. شوي الفلفله تاعك بداي تروني. انا لاباط تاعي البنات باش البيتزا تاعكم في الصيف تجيكم بنينه وشابه يصير تحوا انكم لاباط تاعكم ترونوهاش بكري يعني خلوها تريح واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه وتبداو تشكلوا فيها ومن بعد كي تكملوا كامل السنيوات تقبوها كيما انا تقبتها بالفرشيطه وتبداو تحشوا فيها يعني وما تجي راح تسخن الكوشه تاعكم ولا الفور تاعكم ترموها فيها يعني تجي هذيك هي ما تتفخلكمش يعني بزاف وما تجيكمش مقرمشه. شوف وتجي اللون تاعها بزاف شباب وما دهنتها لا بيض لا والو. لكن هذوك لي كرواسون مالحين كنت دهنتهم هكذا بشويه تاع بيض ودرت لهم شويه تاع سانوج. بصح البيتزا تاعك بدهنيها ما والو خبرك خليها تاخذ هذيك التحميره الشابه في الكوشه. هذا مكان يعني برك التنظيم. وكي يكونوا عندك جايينك ضياف يعني صنعي الحلوى نهار ما قبل الديسير مع الصباح يعني صنعته. درت كنت هنايا درت ريت 3 حليب كنت درت معاهم زوج مغارف تاع ريت 3 حليب زوج مغارف تاع مايزينا وباكي تاع خماره تاع فلان وخليتهم فوق النار حتى عقدوا فرختهم في ليفيرين كي بردوا. كنت جبت الكراميل هنايا كامل يعني شريته اي بواط هكا ودرته وقطعت اي طرونش تاع اناناس ودرتها من الفوق. تحبوا انا ما كانش عندي ذاك الوقت سوريس كنت قادره نحط سوريس بس كي ديكوريتها بالاناناس يعني بعد باش شريت السوريس وغسلته وحطيته كما راكم تشوفوا.
وهذه هي الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون اعجابكم، ان شاء الله يكون دخل عليكم في الخير، وان شاء الله تدعونا من نعودش نغيبوا بزاف. ان شاء الله قناتي تكبر بكم، ان شاء الله ما تنسونيش بدعمكم وتشجيعاتكم الجميله. نحبكم ونموت عليكم، نخليكم في امان الله، والسلام عليكم.